لك هلا بالذوق والحب. ايوه. يا اخي انا احبك لله في الله والله. الحمد لله. تدري ليش؟ ليش؟ لانك طيوب ومحترم. حبيب قلبي. وتحبني. اي والله موت عليك. وانت اول واحد سمعتك اغنية حبك يدق براس، تتذكر؟ اي والله. شو لحد نقول؟ الان الفيديو عندي. عند اغنيه، طبعا اول مرة راح اقول لك هاي المعلومه، عند اغنية جديدة على سوريا، يعني اتغنى بالشعب السوري واهل سوريا الطيبين. على راسي أستاذ. والله ان شاء الله راح تنزل بعد فترة قليله. ان شاء الله. هذه اهداء مني، لان انا عشت احلى ايام حياتي بسوريا وصورت احلى الاغاني بسوريا. أي والله. حلو. مثل ما قبل فترة نزل لي فيديو صار ترند، هسه شفت المنتخب اللبناني صدفة بالمطار، شفتها؟ صح، شفته. فانا احب اهني واسوي اغاني لكل الشعوب العربية اللي نحبها، احنا اهل واخوان، انت سوري وانا عراقي. صح. و إلى آخره. بس احنا بالاخير شنو؟